لطلب المنتج من داخل الإمارات، طلب ال full grade، بتروح على الرابط الموجود بال profile في صفحتي، بتضغط على الرابط راح يفتح هذه الصفحة، بتنزل لتحت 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 وبتشوف للزر الأصفر لطلب المنتج من الإمارات ودول الخليج من الرابط مع الخصم. اضغط على الزر بياخدك على الصفحة مكتوب فوق غسان يوسف بكر. ليش تتأكد من هذا الاسم؟ حتى أنا أتابع الطلب تبعك ويكون معك خصم، نعم، من الشركة. بعدين حبايبي الصفحة هون بتكتب بياناتك الشخصية، اسمك، رقم الموبايل والإيميل وكذلك ال password. ال password حبايبي بتكون متألف من 8 عناصر، يعني capital letter و small letter، يعني حرف كبير وحرف صغير وعلامة مميزة at أو كذا، والأرقام، من 8 عناصر. بعدين بنروح على الصفحة اللي بعدها. هون الصفحة اللي بعدها عشان الشحن، العنوان، الدولة، بعدين البناية اللي انت فيها، ال city، الإمارة، بعدين ال area، المنطقة اللي انت فيها ان شاء الله رب العالمين. بعدين ندوس على ال continue. وللطلب من باقي دول الخليج حبايبي، بندوس على الزرار اللي فيه العلم وبنختار مفتاح الدولة، نختار مفتاح الدولة، وبعدين بنملأ البيانات كما هو موضح في الصورة. تمام، يلا. وبعدين بتنزل لتحت على بيانات الشحن delivery address، وبتضغط هون حبايبي وبين لك هون دول الخليج المتاح التوصيل إليها، وبعدين تعمل okay، وبعدين تملأ البيانات كاملة كما هو موضح في الصورة، وبعدين continue. يلا بسم الله. بعد ذلك باخذك على صفحة الشراء حبايبي. صفحة الشراء فيها لشهر واحد، أو تكون أنت عضو اشتراك لشهر واحد، تطلب لشهر واحد على كيفك. بدك تكون مشترك وعضو بلحقك discount، تخفيض، وببين التخفيض قديش عندك. هذا راجع إلك لشهر، لشهرين، لثلاثة، أو مرة واحدة. بعدين حبيبي تنزل لتحت تتأكد من المعلومات، وبتنزل بعدين لتحت الآن للدفع. الدفع حبابي البطاقة، بطاقة البنك معاك، بتحط اسمك الموجود على البطاقة ورقم البطاقة وكذلك تاريخ الانتهاء والرقم السري كما هو موضح في الصورة. بعدين في تحت مربعة صغيرة تحط عليها okay okay. بعدين هون في ثالث مربع في اختبار أمني، نعم تدوس عليه. مثلا مثال بيسألك هون عن إشارات المرور، بتختار أنت إشارات المرور هون الموجودة، تقول له okay verify. بعدها بيعمل علامة صح على I am not robot، وبعدين بتدوس على place order، وبذلك بكون تم الطلب تبعك بإذن الله.